يا سلام يا سلام. اساعدك. يا سلام على الاجواء. ساعدتيني بالاشياء الغلط حبيبي، وقعنا الاكل كله. راحت نص الاكلة، انا عامل diet عادي. اعتمدنا عليك اكلنا. ساره اجت عم تساعدني، عم شال الكيس فاضي. هاي انتي انا رايحة عم اتعبعب بغير. حديقة المنظر هي اجمل حديقة، هاي كنت اجي عليها زمان. اتسلى هون. مرحبا. شوفوا لي، شوفوا لي على الشنطة، توحي اجواء جميلة. شغل كوكيز، شو اسمه هذا؟ مش كوكيز، شو اسمه هذا؟ نسيت. كب كيك، شاي، شيبسات، بفك. يلا ما ادري الشيبس. في بادمنتون، ريشه ريشه ريشه؟ لا والله اجواء ليك ايوه عم بيلعبوا هونيك كمان ريشه. حبيبي هدول كثير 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 جاي بالي روح اندحش معهم هدول. شو عم بيلعبوا؟ شكل activities وقصص. ها activities وجايبين مايك وحركات، فهلا بنروح نندحش. لا والله اجواء، فواكه، يا ويلي والشاي. شو هاد؟ كلب. والله شكلك بتتابعني. ها يا ما احلى لك ولا سرقته من هون؟ لا سرقته سرقته. يا ما احلى. ببغاء. بابا بيحب الببغاء. ما بيطير ولا ليش عم بتعض؟ بيعض عادي عادي عادي، بس عضتها صغير. ليش ما بتعض؟ لا baby. ما شاء الله ما احلى. شو مسميها؟ كوكي. انا بعضها. كوكي كوكي. ما شاء الله. مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ تمام؟ كمان وحده.